مش يوسف. اه صافي، قول يوسف وسد هاك. سد على راسي، انا مسجون ونزيد نتسجن. ليا واحد الخديمه. واش هي الخدمة يا مولاي؟ جرب لي هاد القفيله وليدي، ما كيبغيش يتسدى وليدي. ولا كان بالله يا وليدي غتبغي تسدي، نقول لك واحد المسالة وسدي يا وليدي. غنقول لك يا وليدي. سالة عندك الساروت ديالو؟ لا، غنقول قاد القفل باش نقول لك اش تقول وسدوا وليدي. واش آه. اش تقول يا المولى؟ هات يا وليدي، المهم مع السده ديال القفل قول عمر عبد القادر لا هز الراس، هاو سد القفل يا وليدي وراه ليا. المهم شنو آه. نقول؟ قول يا وليدي عمر عبد القادر لا هز الراس وسد القفل وراه ليا يا وليدي، هادشي اللي بغيت. شوية انا عبد القادر، الناس مقفولة وزايده، باغا نقفل على عبد القادر، نقول عبد القادر ونقفل. اييه يا وليدي. قلت طيب. لك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هادشي راه بحال سحر هادشي. شكون هاد عبد القادر هذا؟ انا اللي عارفه يا وليدي. هو المهم اجي وسد على عبد القادر، انا ندي الايتمو جيتي فيا انا شو كيلاصق، ما عارفهم دايرة ليا سحور ولا عكوس، وتقول لي قفلت انا. واش فيها يا وليدي؟ وعيب المهم. غتسد وليدي ندور معاك يا وليدي. هو المهم واخا تعطيني عجل. يا لا عجل هذا مال. حشومه عليك المهم، والله الا حشومه عليك بالله، راه جيتيني مرا كبيرة وتي انا نجي نسد قفل. شدي كوع بعدا. انا سد راه ما شديتو عابي ليدي واقيلا. ما جاتك الخلعة. وراه نتخلع المهم، كيفاش تقول هذا عبد القادر هذه؟ المهم كيفاش اقول عبد القادر وسد على القفل؟ هذه في كاينه هذه، انا عمرني سمعتها. يا وليدي راه سمعت ثقيل، هضر شوية بالجهد يا وليدي. وما عمرني المهم انا سمعت هاد سد على عبد القادر. فين تتسكني المهم انت؟ فين تتكوني؟ انا دي انا خدمتي هذه تنديرها، مالك يا وليدي؟ خدمتك المهم جاي عندي انا direct، انا جاي عاد دايز من هنا، جيتي فيا direct. يا وليدي راه جيت فيك يا وليدي، ترى جواد يا وليدي. هو المهم على جوادي، جوادي تجنيني انا، شو عروقتي خرجوا، انا بورش. شتي شكون هاد عبد القادر اللي غنسد عليه؟ يا ها سدوا دبر راسو، حنا مالنا. هاك يا وليدي، هاك هاك هاك، راه ندور معاك هاك. هو المهم على سد على عبد القادر راه حشومه. ها دابا وليدي راه ما كانش لك تقيس يا وليدي، دابا من قصتي القفل يا وليدي. من قصتي القفل راه ما تا في خير يا وليدي. هو المهم انا نداوي معاك يا وليدي. عرفتي المهم شنو؟ مالك؟ اليوم تمشي معايا للدار. اييه. تتشوفك الوالدة ان شاء الله، عاد غادي ترجعي. علاش نمشي معاك؟ تتبقى انا وياك. حاشاك تبول وغندوشوا بها انا وياك عاد نجيو. غير اللي وقع زيدي وقع. تعالي معايا. اطلق وليدي واش عاد تبصر؟ تعالي معايا، دبدبي معايا، دبدبي معايا. فين غنمشي معاك؟ دوكا دوكا، زيدي زيدي. كنخدم. هذاك الموتور خدام، هذاك الموتور توصل لي انا لا ما مخلصك. نمشيش على رجلي يا وليدي. انا اطلق. مزاوق اخويا، الله يرحم الوالدين، جينا نسولوا على السيدة صاحبي. نعم. خدام هذاك الموتور. وصلني يا وليدي. ها؟ قال لك هذا وقع ليه اللي وقع ليه. شوف لنا اخويا شي موتور الله هو ما يحفظك. عرفتش راه ديال ردت لهنا تا اخويا خلاتني. نديو نجيبها. نديو نجيبها تا لهنا تا البلاصة. علاش يا وليدي مالك؟ عندك المهم هو الا سد لا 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 لا, لا عبد القادر كي درتي ليها. يا تا هو المهم ما انا في خير، شو تبوريشه طلعت. ما تخافش يا وليدي. المهم انا عاد تعالي معايا، دبدبي معايا، عاد دوكا دوكا. فين غنمشيو؟ غنوصلوا حتى الغدا، مالنا حنا. هذا مسطي. غندوزك المحلابه تشربي وتاكلي، ما انا في خير. تعالى المهم انا اللي دري عاد امي، تعالي معايا. كلها جنون. انا مسكونة وليدي واش هبيل ولا مالك؟ بسم الله الرحمن الرحيم، زيدي معايا المهم. انا تنخرج عورة العاشرة انت مالك هبيل ولا مالك؟ لا من الشيطان الرجيم، تعالي معايا المهم مع بخاطرك، غندوزو للمحلابه وتاكلي وتشربي وقريعه الماء. كيليق على المناعة، كنديروا المناعة هذيك اللي كيولي مرض يمرض وكنديروا المناعة. مالك؟ يقول عبد القادر اقفل على عبد القادر. قالت لي وشنو بغيت ديري ليه؟ قلت لها الطفل عقول عبد القادر ما ينوضش وسد. وما يخافش على راسو هو. هو راه لا تا هو ما خشاي تا هو. شو حنا حالتنا كي دايرة هادشي يا صاحبي واقيلا، وعاد زاد تقفل لا. تي الناس المهم راه مقفولة من عند الله، تي شو عباد الله هنا قدامك، ناس راه من عند الله مسجونه مقفولة. صحيح يا عاد وليدي. زايدة تي تقولي قفل على عبد القادر. لا لا عبد القادر باقي ما مقفولش يا وليدي، باقي كيمطلوق. المهم تيسمعي زيدي تعالي معايا، عندك الموتور تا؟ قال لك اديني. كاين الموتور. ايوا نديو تاكل كراويسه وتاكل الكيكه وشوية ونشوف واحد الفقيه هو اللي غيقدر غير. قال لك قاسو بليدي، قاسو بليدي، قالت لك قاسي بليدك صافي، قالت لك اليوم ما كاين حتى حاجة. تعطيها شي 400 وخليها تمشي باش تمشي. كاش من 400 راه كنخدموا ب 40000. راه كنخدموا ب 40000 هبيل ولا مالك؟ ألف وليدي كنشد خدم فيه انا. دابا شي واحد اخر شي كامبو اخر تلاقى بشي كامبو ويقدر غير. عطاك واحد 400 الله يرحم الوالدين، خليني نمشي انا جاي عبزز لهنا نشوف السيد ونمشي في حالتي، جاي عام سخر الله يرحم الوالدين. لحمي بورش عليا 400 اللي عندي. لا ما تخاف، ما تخافش اوليدي. شديها المهم، شدي هكا، قولي بسم الله، قولي بسم الله. بسم الله اوليدي. شديها المهم، شدي هكا. خلي 400. شدي هكا المهم، شدي خلي 400 ريال. الوالدين شديها. خلي 400 ريال. اوليدي اش غندير لك انا؟ الصراحة نقولها لك راه تثقفت. ما كاين حتى حاجة. لا لا تثقفت يا وليدي، ما مشي. دابا بغيتيني نحل لك اوليدي خاصك تعطيني 10000 ريال. وتعالى المهم تمشي معايا للدار نعطيك 20. بغيتي تصفي عليا؟ لا شنو اللي دينا دابا اش غنديروا لها؟ نبولوا عليها، جاب الله كاين تشوف نمشيو لعند المخزن المهمة ولا انا راه ما كنسمعش اوليدي. نمشيو لل gendarmes ولا فين نمشيو؟ المهم انت تقول لي تقفلتي، كيفاش تقفلتي؟ عطيني 10000 ونريقل لك 10000 المهم احنا جايين ضاربين هذا وراه ب 10000. ما تعطيها خليها تمشي باش. تعال اوليدي. انت اش غنعطي اخويا؟ هذا parking وانا غادي دابا غنمشي بلا خاطر، ما فهمتش. ما تخاف والو اوليدي. المهم انا ما عنديش مع هادشي انا كاع مرة. وهي لا رقدت لك شي رجل راه نجي نداويك اوليدي. السيمانة شتا كانت لهي في تسمع، قالت لك لا رقدت لك شي رجل. فين كاينه السكنة ديالك الحاجة؟ كتكون اوليدي تحت الارض انا اوليدي. تسمع لي، نديوها في triporteur من تما تمشي معانا. واخا تعطيني 40000 لا هزيتها لك انا. يلاه ولي فيا الجواد اوليدي، حتى اليوم رجلك لقاوها في خريبكه اوليدي. الا قلت هاد 400 هادي تتلقاي شي كامبو وقولي ليه صاوب لي القفل، دوري مع بادي نيت. ما كاين ما احسن منك اوليدي، ما كاين ما احسن منك. المهم انا ما احسن مني، انا باغات اليوم واقيلا باغات فاريه معايا. سميتي يوسف. صافي قول يوسف وسد هاك. نسد على راسي انا مسجون ونزيد نتسجن. قول. والمهم قول يوسف وسد. قول يوسف ونسد. حنا مطفرين ودابا بنا الكارلي واقف. قول يوسف وسد. نسدو. واش فيها؟ لا صافي هذيك نيت. لا تا وليدي حالو. لا لا المهم لا صافي هذيك نيت. وحنا قلنا نجمعوك 400 400 400 حنا مع الناس كنعرفهم. انا هو السيد هذا تيعرف الدار ويعرف الوالد. عاد قول ما كاينش ما يدار، ما كاينش ما يدار. هاتي حنا دابا جمعنا ليها في سبيل الله. سبيل الله. لا والو وليدي غتضيع لي 40000 انا. اخويا مع هادي بلا من انت يا خويا هاد البركة معاه بلا ما واش بغيتي هذا القادر اللي باغا انت تسدي عليه؟ وراه مخلصة عليه ب 40000 اوليدي، غتضيع ليا. انت باغا دابا تصوري 40000؟ اييه اوليدي. وتسدي عليها بقادر. وتسدي عليها بقادر. ولا يوسف على اللي بغاو. ولا يوسف. ولا سديتي على هاد يوسف. لا سديتي عليه ما وقع لي والو. لا ما وقع لي والو، ما يبقاش يتحرك اوليدي. ابقاي معايا انا ندير حتى هي البيع ونكمل لك من هنايا، خليني نمشي حافي انا. المهم احنا جينا نشوفوا عا السيد هنايا، فهمتي؟ سمعتيني ولا ما سمعتينيش؟ كنسمعك. جيت نشوف عا السيد هنا. ولاش بغيت تبيع صندالتك؟ غنكملوا لك بها انا اللي دري عاد الوالدة نولي هك ولا هك، ما خاصنا حتى بهاد الماكينة حتى هي يجي المعلم نبيعوها ونكملوا لك. تخلع راه تخلع راه تخلع. قال لك بورش وليدي، قال لك بورش، هو قال لك بورش. وليت بغي نخرجها سميت القفل ما بقيت قاد. هذا الراجل اللي فك علينا، جا الراجل اللي درتي هذاك الموسطاج. شنو الكلمة ديال قلنا ليه السد، قلنا ليه سد عليه هو سميت السيد ولا تسد عليك حتى يوسف سد، قالت لك وقول واش غيسد على راسو؟ هو ما مطفروش، ما مطفروش، لا ما يسد. ما مطفرو يزيد ما يطفروش انا. واش باغي تفرقوا باغي عاد. وهذا الشيء اللي قال وليدي، قال لك راه ما عندي ما يدار وبغيت تكمل عليا، الله ما يسد، ما عنده ما يدار. سيري امي عندك شي شغل؟ عندك شي شغل؟ جابكم الله شغل اوليدي، هو القفل يتسد ليا. ما غاديش يتسد لك هنا. علاش اوليدي؟ غادي يعيط حد. غادي يعيط حد. لا وليدي يسدوا لي القفل ولا ما فاكاش معاكم كامل. سير عند مخزن. سير عند مخزن جديد. انا شي يوسف شنو بينك وبينه؟ المهم تا هو يتسد، ما كاين ما يدار. هو يتسد؟ لا ما سد. عرفتي شنو؟ داير شي حاجة عندي. شنو كنت 400 ديال ماشي حشومه. ايوا راه حشومه لك، وراه مخلصة وليدي. عندك عاد gendarme المهم. عندك عاد gendarme انا. انت خدام معايا ديني. والله الا ديت نمشي انا وياك. انت خدام معايا. انا الناس يعرفوني. انت وليدي ما بغا نسدش هاد القفل كاع. وانت مالك؟ انت وليدي شارك في كاميرا خفيه. واش واش اخويا كاميرا خفيه. والله اخويا لا بورشتيني صراحة، شنو نقول لك، عالم اخر ورجعت صاحبي. ما بغيتيش تادي داك السيد والو، السيد ما بغيتش نادي اخويا، راه ولاد الناس وكابرين في الحلال، واللي نبغيوه لخونا كنبغيوه لراسنا حتى حنايا. هذاك الشيء اللي كان لاحظ، طلعتي ما طمعتي ما والو، قلتي واخا تعطيني اللي عطيتيني. هذاك الشيء اللي كاين. سمح لنا اخويا، سخسرك شوية. ماشي مشكل اخويا، دوز معنا في القناة، ماشي مشكل، ماشي مشكل اخويا.